أهلا بيكم في قناة اتعلم الكورة ولعب صح. القناة اللي هتخليك تطور مهاراتك الكروية وتلعب باحترافية. لو عايز تبقى لاعب مميز وتتعلم كل أسرار اللعبة، يبقى لازم دلوقتي تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ومتنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك معانا برأيك في الكومنتات علشان نطور مع بعض ونخلي القناة دي بيت كل عاشق لكرة القدم. يا أهلا بيكم. النهاردة بقى هنتكلم في حتة تانية خالص. هنتكلم عن أهم مهارة في الكورة، ويمكن أهم مهارة على الإطلاق، فن التصويب. إزاي نحوله من مجرد محاولة عشوائية لمهارة حقيقية تحسم ماتشات. وده سؤال مهم قوي الصراحة. يعني إيه اللي بيفرق لاعب كويس عن لاعب عظيم؟ بجد لعيبة كتير قوي بتعرف تجري بالكورة وتروغ وتباصي شغل كويس، بس اللحظة اللي بتفرق بجد هي لما الكورة توصل لمنطقة الجزاء. هنا بقى بيظهر الفرق ايه بين اللاعب العادي وواحد زي محمد صلاح او كريستيانو رونالدو، قدرتهم انهم يخلصوا الهجمة صح. كل المجهود اللي بيتعمل في الملعب، كل التعب من الدفاع للهجوم، بناء اللاعب والتكتيك، كل ده كوم، ولحظة الشوطة دي كوم تاني خالص. هي دي اللحظة اللي بتترجم فيها كل الشغل ده لهدف، عشان كده هي اللحظة الحاسمة، اللحظة اللي بتغير كل حاجة. طيب جميل، خلونا بقى نخش في التفاصيل أكتر. التسديدة الحلوة دي مش بس موهبة وفن، لأ دي علم وليها أصول وقواعد، ولما نفهم الأساسيات دي هنلاقي مستوانا بيتطور بشكل مش طبيعي. يعني لما نشوف صاروخ من بتوع روبرتو كارلوس أو كورة ملعوبة بالمسطرة من ميسي، ممكن نحس إنهم من عالمين مختلفين، بس في الحقيقة لو ركزنا في الأساس هنلاقي إن الاتنين قايمين على نفس المبادئ الميكانيكية بالظبط. فما الأساس ده هو اللي بيفتح الباب للإتقان. تمام؟ أي تسديدة مظبوطة بتعدي بأربع مراحل ورا بعض زي السلسلة كده. أول حاجة هي الاقتراب، يعني زاوية الجسم وسرعة الجري على الكورة. تاني حاجة القدم الثابتة، دي الرجل اللي بترتكز عليها اللي جنب الكورة عشان تدي توازن وقوة. المرحلة الثالثة ودي قلب الموضوع كله، هي التلامس مع الكورة. أنهي حتة في رجلك هتلمس الكورة وهتضربها فين بالظبط. واخيرا المتابعه او الفولو ثرو، دي تكمله الحركه برجلك بعد ما الكره تطلع، ودي مهمه جدا للقوه والدقه، وكمان عشان تحمي نفسك من الاصابات. الاربع خطوات دول لازم يكونوا ورا بعض بسلاسه، اي غلطه في واحده منهم بتفرق في النتيجه النهائيه على طول. تمام كده، عرفنا الاساسيات اللي بتمشي على اي تسديده. تعالوا بقى نفتح صندوق العده بتاع المهاجم ونشوف ايه انواع التسديدات اللي لازم تكون معاه. بصوا في نوعين اساسيين، تسديده القوه والتسديده المتقنه او اللي بنسميها الR2 زي البلاي ستيشن. تسديده القوه هدفها الكره تكون باقصى سرعه، بنستخدم فيها وش الرجل اللي هو الجزء الجامد في الجزمه، والفولو ثرو بيبقى طويل قوي عشان يديها دفع، دي طبعا ممتازه للشوط من بعيد. الناحيه التانية التسديده المتقنه دي بتاعه الدقه، هدفها تحط الكوره في حته معينه بالملي، وهنا بنستخدم باطن القدم، ودي بقى الحل السحري في الانفرادات او لما تكون الزاويه مقفوله عليك. المهاجم الجامد بقى هو اللي بيعرف امتى يستخدم القوه وامتى يستخدم الدقه. وطبعا في أسلحة تانية زي التسديد على الطاير واللوب أو التشيب شوت من فوق الحارس، وكمان التسديدة بوش الرجل الخارجي اللي بتلف لفة غريبة كده. كل دي أدوات بتخلي المهاجم كابوس لأي دفاع. الكلام النظري ده حلو قوي، بس في الآخر الحكم في الملعب. الإتقان الحقيقي مش بيجي من القراية أو الفرجة، بيجي بالتمرين، التمرين المستمر والهادف. فيلا بينا نشوف تمرينين عمليين ممكن يفرقوا جدا في المستوى. أول تمرين معانا بيركز على نقطة ممكن ناس كتير تنساها، وهي العلاقة بين أول لمسة والتسديدة. في الماتشات الحقيقية نادرة قوي. التمرين بسيط خالص، لاعب هيباصي لزميله على حدود منطقة الجزاء. اللاعب اللي هيستلم ده مطلوب منه يلمس الكورة لمسة واحدة بس، لمسة تخلي الكورة قدامه عشان يسدد على طول، وبعدها يسدد فورا. التركيز كله هنا على اللمسة الأولى دي، لازم تكون لمسة ذكية، لا تبعد الكرة قوي ولا تقربها قوي، مجرد تجهيز للشوطة. التمرين ده يتعامل من 10 ل 15 مرة عشان الحركة تبقى تلقائية. التمرين التاني بقى هدفه يخلي المهاجم مرن ومتنوع، يعني يقدر يسدد من أي مكان وبأي طريقة، لأن المهاجم الخطير بجد هو اللي بيمثل تهديد من أي زاوية في الملعب. الفكرة هنا إننا بنحط 5 كور على شكل هلال كده حوالين منطقة ال18، اللاعب بيجري على كل كرة ويشوطها من اللمسة واحدة. المهم قوي هنا إننا ننوع في أنواع التسديدات، يعني مرة شوطة بقوة كأنك بره المنطقة،
والمرة اللي بعدها اركنها كأنك في انفراد. الهدف إنه يتعود يكيف وضعه بسرعة مع كل زاوية مختلفة. ده بيحاكي المواقف الحقيقية اللي بتحصل في الماتش بالظبط. تمام قوي. اتكلمنا عن التكنيك والتمرينات، بس فاضل جزء أخير وممكن يكون هو أهم حاجة في القصة كلها: العقلية. دماغ الهداف بيقولوا إن 90% من التهديف هو ثقة وهدوء. 90%، الرقم ده ضخم. السبب في الغالب مش إنه ما بيعرفش يسدد، لا، السبب بيكون تردد أو خوف أو تفكير زيادة في اللحظة الحاسمة. الثقة والتركيز هما اللي بيخلوا المهاجم يسجل وهو تحت أي ضغط. والمقولة دي بتلخص الحكاية كلها: الإتقان مش موهبة بتتولد مع الواحد وخلاص، لا، الإتقان ده بيجي من آلاف وآلاف التسديدات في التمرين. الثقة اللي بنتكلم عنها دي مش بتيجي من فراغ، دي بتتبنى تسديدة ورا التسديدة في التمرين. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدت النهاردة متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة اتعلم الكورة والعاب صح، وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، واعمل شير لأصحابك علشان يستفيدوا. اكتب رأيك أو سؤالك في الكومنت وأنا هرد عليك في الفيديوهات الجاية. استنوني في تدريبات ومهارات جديدة هتخليكم تلعبوا صح وتبقوا نجوم في الملعب. سلام.